بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دخلنا على الباوربوينت رقم 8 اللي هي بتشمل محاولة فهم الانفليشن اللي هو التضخم وتأثيره على البريزنت وورث مع مسائل محلولة. التضخم الاقتصادي أو الانفليشن هو ارتفاع تصاعدي ومستمر لمستوى الأسعار نتيجة انخفاض قيمة الفلوس. معاك فلوس كتيرة لكن قيمتها الفعلية بسيطة. بيقول لك ولا يوجد سبب للتضخم، سبب واحد بس. بيقول لك حالة جذب الطلب، لما الطلب بيزيد عن العرض الأسعار بترتفع، وهناك حالة دفع النفقات عندما ترتفع نفقات الصناعة. قدام حضراتكم الكيرف بتاع الانفليشن التضخم الخاص بجمهورية مصر العربية. فبيقول لك انه في جولاي 2017 كانت نسبة التضخم 32.95%. أغسطس كانت 31.9%. في سبتمبر 2017 كانت 31.6%. في أكتوبر 2017 كانت 30.8%. ابتدت النسبة دي تتناقص، ففي يناير 2018 17%، وفي أبريل 2018 13%، وبيقول لك إنه في مايو 11.4%، بعدين رجعت ارتفعت تاني في يونيو 14.4%. كبداية بيقول لك we are all very well aware that إن $20 دلوقتي ما بتشتريش نفس القيمة اللي كانت بتعملها سنة 95 أو 96 and purchases significantly less than in سنة 1980. يعني $20 اللي كان بيشتري بيهم دلوقتي مش هما القيمة المشتراه في السنين اللي قبل كده. بيقول لك why primarily because of قال لك why، قال لك primarily because of the inflation، بسبب التضخم. because of inflation. The inflation is an increase in the amount of money necessary to obtain the same amount of product or services before the inflated price was present. يعني عربية كان نفس العربية كان بيشتريها وليكن ب50,000، يجي يشتريها دلوقتي نفس العربية هيدفع فيها 190,000. واحد تاني من العواجيز بيقول لك ده كان قراط اللحمة كنا بناخده ب5 صاغ من 30 سنة، دلوقتي عدى 150. واحد تالت يقول له افتكر في الثمانينات لما كان الجنيه المصري ب4 ريال وشوية، ودلوقتي الريال ب4 جنيه وشوية. واحد رابع يقول لك شوف جرام الذهب كنت بتشتريه من 20 سنة بكام، ودلوقتي جرام الذهب بتجيبه كام. الحاجات دي بتدي مؤشرات عن قيمة التضخم، انه بيحط الوقت ان نفس برودكت واحد بتدفع فيه مبالغ قليلة زمان وبتدفع فيه مبالغ كتيرة دلوقتي. وبالتالي وصل لمعادلة قال لك دولارز ان بيريود تي بيساوي دولار ان بيريود تي 2 ده تي 1 على الانفليشن ريت. وبالتالي مسمى الطريقة دي كونستانت فاليو دولارز او توداي دولار بيساوي فيوتشر دولار على 1 زائد الاف أس ان، حيث الاف هي معدل الانفليشن التضخم. بيقولك على سبيل المثال بيقولك it is correct to express future inflated dollars in terms of constant value dollars and vice versa by applying the least two equations. بيقولك أنا as an illustration بيقولك use the price of McDonald Big Mac in some parts of the text. بيقولك إن سعر السندوتش بتاع الماكدونالد في 2004 كان $2.23، وإن كانت قيمة التضخم عندهم 4%. فقبل سنة كان نفس السندوتش كنت بتدفع فيه 2.23 على 1.4%، كنت بتدفع له $2.14. دلوقتي انت بتدفع له $2.23. وبعد سنة من دلوقتي هتدفع في نفس السندوتش مبلغ أزيد، عن طريق ان انت بتقول السعر دلوقتي اللي هو 2.23 في 1 زائد 4% بيساوي $2.32. إذا بعد 10 سنين من دلوقتي
فبتقول السعر سعر نفس البرودكت اللي هو الساندوتش على سبيل المثال اللي هو 2.23% في 1.4 أس 10. بيقول لك إن نفس الساندوتش ده بعد 10 سنين هتدفع فيه $3.03. مثال بيقول لك assume firm desires to purchase a productive assets that cost 209,000 بسعر اليوم، ونسبة الانفليشن التضخم 4%، فبعد 10 سنين هتدفع فيه كام؟ فقال له دي معادلة عاملة زي الكومباوند انترست بس هي انفليشن. فبيقول لك ان سعر الفيرم دلوقتي 209,000، بعد 10 سنين هروح ضارب في 1.4 أس 10 فبيساوي 309,371 اللي هو السعر اللي أنا هشتري بيه هذا الفيرم. مثال آخر بيقول لك the present today cost of item is 20,000. the inflation rate 5% في السنة. how does the inflation affect the cost of the item for the next 5 years؟ ازاي نسبة التضخم التكلفة بتاعت المنتج ده 20,000 والتضخم 5%، فكيف يمكن انه يأثر على الكوست بعد الكوست بتاع الشراء بعد 5 سنين؟ فعمل جدول بيقول لك الانكريز تو كوست اول سنة ما فيش تأثير اللي هي السنة 0. الكوست اوف ذا ايتم 2000 ونفس 2000 في نفس السنة هي ما حصلش فيها حاجة. لكن بعد مرور سنة أصبحت increase in the cost of the item هو عبارة عن 2000 اللي هو البريزنت في 500,000، وبالتالي هتجمعهم مع 2000 بقى 21,000 عفوا 20,000 زائد 1000 بيساوي 21,000، وبالتالي الكوست اوف ذا ايتم انفليتد ماني بقى 21,000 في نهاية السنة الأولانية. وبعدين بترجع تاخد الرقم اللي هو 21,000 تضربه في 5% يديك 1050. 1050 هتزود على 21,000 هديك 2250. وقال لك نفس النتيجة تحصل عليها عن طريق ان انت بتجيب المبلغ اللي هو 20,000 في 1.5 أس عدد السنين، بعد سنة تحط أس 1. لكن في الحالة الأولانية كان الأس بتاعك 0 لأن نفس السنة، فبالتالي كان الفاليو هو 20,000. يبقى دي دوال أسية بتعتمد على ان انت بتحط 20,000 في 1.5 أس عدد السنين، يبقى بعد 5 يبقى 20,000 في 1 زائد 500 أس 5. دلوقتي عشان توضيح موضوع الفايدة البنكية، فبيقول لك calculate the future value of $100 بعد 7 سنين إذا كانت الانترست بتاعتك 10%. فكنا بنحسبها كالآتي، بنقول إن F بتساوي present value في المعادلة اللي هي F على B كوما I كوما N. I اللي هي الانترست الكومباوند انترست 10% وعدد السنين 7 والبريزنت فاليو $100. فكنا بنقول ان الاف بتساوي بي في 1 زائد الاي اس 7، وبالتالي الفيوتشر فاليو بتاعت الفلوس 194 و87% على اساس ان انت بتستثمر $100. بس الكلام ده ما كانش بياخد في عين الاعتبار قيمة الانفليشن. احنا شغالين دلوقتي ان البريزنت فاليو لم تتغير واحنا بنعمل استثمار ب10%. مثال اخر بيقول لك احسب لي الفيوتشر دولار بتاع قيمة الفيوتشر دولار بتاع $100 دلوقتي بعد 7 سنين، بس خد في الاعتبار ان في 4% انفليشن. فبيقول لك ان المعادلة زي اللي شفناها مرت قبل كده ان البريزنت بيساوي الفيوتشر دولار على 1 زائد الانفليشن اس ان، وبالتالي $100 في الفيوتشر فاليو بتاعتها 100 تساوي الفيوتشر دولار على 1.4 أس 7، وبالتالي الفيوتشر فاليو هتساوي 131.59. ده معناها ايه؟ انه بعد 7 سنين يبقى عندك $131.59، لكن في واقع الامر قيمتهم هي نفس قيمة $100 اللي كان قبلها ب7 سنين. ان الكوست بتاع شراء نفس الحاجة
وده مثال بيبين ان نسبة الفايدة اللي انت بتاخدها بتتناقص بتأثير الانفليشن. فبيقول لك calculate the real interest rate إذا كان عدد السنين 7 ونسبة التضخم 4%، والعائد اللي انت بتاخد عليه الفايدة 10% لمبلغ $100. بس الأول هنبتدي بالدولار، ومن الدولار هنقدر نجيب الريال انترست ريت. فبيقولك في الزمن صفر لما كان معاك $100، كان معاك $100 بعد سنة نتيجة الانفليشن، التضخم اللي حصل، أصبح الانفليشن الدولار بيديك $104، وبعد سنتين الكوست بيبقى 1.4 أس 2، فبقت عندك $1.0816 إذا كان الانفليشن 4%. تعال بقى نشوف الفايدة اللي انت هتاخدها بعد مرور سنة لنفس الدولار. بيقول لك ان الدولار دلوقتي هيجيب لك 1.1 بعد الانترست، وبعد سنتين هدي لك 1.1 أس 2، يعني هدي لك 1.21. لكن يبقى انت فعليا لما انت بتاخد 1.1، كان الكلام ده لو كان ان قيمة الدولار مازال دولار يبقى انت خدت 10%، لكن فعليا انت لازم تنسبه الى الدولار بعد عملية الانفليشن. فكأنك بتقول ان الربحية الفعلية للدولار بتساوي 1.1 ناقص 1.4 تقسيم 1.4، لان انت بتقسمه الى الدولار دلوقتي. الدولار دلوقتي او بعد مرور سنة اصبح 1.04، وبالتالي هو لو طرحت الاتنين بعض هيبقى 0.6 على 1.4. فكأن انت بتقول ان الار الريال فاليو بتساوي الاي اللي هي الانترست اللي انت بتاخدها ناقص الانفليشن على 1 زائد الانفليشن، لان ال1.1 يبقى انت لو حطيت هنا 0.1 ناقص 0.4 على 1 زائد 400 هتجيلك 5.77%. يبقى اصبحت الفايدة او مدى استفادتك من الفايدة يتقلص، لانها كانت الاول 10% ونزلت الى 5.77%. اشكركم والسلام عليكم، ونستكمل في المرة الجاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.